نقرأ قصيدة أم لوهي. ام لوهي؟ أم لوهي. لوهي شنو؟ ابن إلها. إيه. جيد. أم عندها ولد اسمه لوهي. من خيال الشاعر. إيه. لطيف. سدرة سومر ورث أجدادي، تعبوا بيها هواي وكبرت، صارت قد الدنيا رغم البيت شوية صغير، وكنا نغرقها بغيرة. كفو. سدرة سومر ورث أجدادي، تعبوا بيها هواي وكبرت، صارت قد الدنيا رغم البيت شوية صغير، وكنا نغرقها بغيرتنا. سقوة خير تثمر خير. نعم. بالموسم وبدون الموسم كانت سدرتنا معيشتنا، ما ننطر موسم هيجي. ومو بس إنه فيها مغطي العالم كلها، وفوق اغصان السدره مباوع ما نعرف عش كم طير. الله الله. يا سلام. هل قد ما ثمرت سدرتنا ضيعت هيبة كم بستان تحسدنا عليها الجيران، بيت فلان وبيت فلان وبيت فلان. عندنا ملوهي، وملوهي أحقر جارة، أحقر جارة تدس شنتها على أطفال الجيران توزهم على السدرة يشمرون حجار. أوف. رغم معيشتهم سدرتنا. عندنا ملوهي. عندنا ملوهي أحقر جارة، أحقر جارة تدس شنتها على أطفال الجيران توزهم على السدرة يشمرون حجار. رغم معيشتهم سدرتنا وما ناخذ منهم ايجار. الله. خربتنا. الله. عندنا ملوهي احقر جاره تدس شنتها على اطفال الجيران. احنا كلنا احنا ملوهي. اي والله. خربتنا ويا العالم كلها، ويا العالم كلها، والعالم من تعاركنا عود ملوهي تصير ويانا، بس ملوهي اكبر شيطانه ما كانت نيتها العالم، واحنا اصلا ما تهمنا العالم. يا سلام. خربتنا ويا العالم كلها، خربتنا ويا العالم كلها، والعالم من تعاركنا عود ملوهي تصير ويانا، بس ملوه اكبر شيطانه ما كانت نيتها العالم، واحنا اصلا ما تهمنا العالم. بنادم من يكشخ باخوانه لتكتلك صدقوها اخواني وقاموا وياها يهدون، والعيون ملوهش ما طيح نسمعهم حل يصيحون. احنا اول بيت بديرتنا من جارتهم يتفرقون، وانا ايش قد قعدت وياهم قلت لهم بدموع العين خل نقعد نحفظ لمتنا لا نقعد نندم بعدين. غسلت ويمنا ماعين نتشكرها نرد الواجب، مو تاخذ مفتاح البيت وتتصرف بيه باللي يعجبها. قلت لك صدقوها اخواني وقاموا وياها يهدون، والعيون ملوهش ما طيحه نسمعهم حل يصيحون. الله. والاكبر احنا اول بيت بديرتنا من جارتهم يتفرقون، وانا ايش قد قعدت وياهم قلت لهم بدموع العين خل نقعد نحفظ لمتنا لا نقعد نندم بعدين. الله. غسلت ويمنا ماعين نتشكرها نرد الواجب، مو تاخذ مفتاح البيت وتتصرف بيه باللي يعجبها. لما نفرح تنصب شادر نحزن وتوزع شكلية، جاي تهد بالساس وباكر ما تنفع كلمة يا ريت. الله الله الله. دمعتك غالي. الله. جاي تهد بالساس وباكر ما تنفع كلمة يا ريت. بس اخواني ولا سمعوني ومقتنعين بسم الحي. لا. ورادونا نقسم سدرتنا من باب الديمقراطية، السدرة اللي تتمناها العالم ضيعناها شوية شوية. الصيت اللي كان بعز لمتنا هسه تفرقه وصار الصيت. الله. خل نحافظ على الساس الباقي ونبنيه لا ينهد البيت. الله. الله. الله يسلمك. الله يوفقك. خالد قد ما سامع هيك شعر. دموعك غالية. وانا اسف، انا سامع هيك شعر. اسف جدا اسف. لا بس هو هذا واقع الاسف على اللي جاي يصير. شكرا فهد. الله يخليكم. شكرا لهذا الوعي اللي يكون من شاعر، يعني اسف، جديد على الساحة الشعرية وبهذا الوعي. نستمد الوعي من الوجع. الله. ايه من الوجع، من الوجع ومن الواقع ايضا. نعم نعم.